فيديو جديد كما وعدتكم، قلت لكم نجيب لكم تقسيم شهرية 2 ملايين اللي انا استعملته واللي حنستعملو هذا الشهر تاني، واللي كل ما نكون حابة ندير حاجة ولا نشري حاجة ولا عندي هدف في راسي نستعملو ونشح. مع اني انا شهريتي اكثر من 2 ملايين بشويه، mais des fois نحب ندير حاجة ولا نشري حاجه، دائما شغل نزير روحي شوية هكا باش نقدر ندير هذيك الحاجه. شوفوا، تقسيم الشهرية 2 ملايين راح يكون فيه البركة. ديري برك البركة فيه، ما تيأسيش تقولي 2 ملايين وش دير لي. من كي ترتبيها وتقسميها، والله يا حبيباتي غير راح تكفيك وبالبركه، والحمد لله. الانسان دائما يحمد ربي باش ربي يمد له وربي يزيد له. قبل كلش نرحب بالمشتركين الجدد، نقول لكم مرحبا بكم معنا في القناه. المشتركين القدم نقول لكم دمتم اوفياء للقناه، وكل وحده راهي تشوف la vidéo تاعي نقول لك حبيبتي ديري لي j'aime هذيك هكا باش يلحق la vidéo تاعي لاكثر عدد ممكن من الناس، وزيدي خلي les commentaires شباب كيما نتيا. كيما راكم تشوفوا، مادام دخلتي لهاد la vidéo باينة بلي عندك شهرية 2 ملايين، يا حبيتي تقتصدي وديري حاجه. كيما راكم تشوفوا هنايا، جبت 2 ملايين حسبتهم قدامكم. شوفوا، درت لكم هنا براوات parce que انا هاد البراوات تاعي جبتهم لكم. ما نقولكش روحي شري براوات، روحي جيبي اي cahier عندك هكا قديم كراس طبقية، الا عندك les agrafes sinon scotch وديري لهم الطرف، بلا ما تروحي تشري البراوات. L'essentiel انت بلاصة تحفظي فيها دراهمك يكونوا مقسومين. شوفوا طريقه التقسيم، طريقه رائعة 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 جدا، وراح تفيدك وتخليك دائما منظمه. نظمي روحك راح تنجحي في حياتك، في كل شيء النظام. كما شفتوا هنايا خصصت لكل اسبوع 200 الف. واش نديري بهم هاد 200 الف يا نعيمه؟ دوك نقول لك واش ديري بهم. في الاسبوع عندك هاد 200 الف، منها الخضرات. تقولي لي الخضرات باش تجيب لك 200 الف؟ شوفي، روحي رفدي غير هكا زوج، كي تحبي حاجه، راس زعما شيفلور صغير، راس كلومبيط صغير. دوكا شتا تجيبي زعما زوج حبات courgettes، ما تحشمي ما والو، عادي. انا كيما شتوني نجيب هكا، جيبي غير واش تسحقي. Bien sûr البطاطا nécessaire، عندك البصل nécessaire، mais حاجة واحدة اخرى جيبي غير بالحبات، قسمه طيبي هذاك الاسبوع وفقط. ما تجيبيش الخضرة بزيادة باش تفسد لك، ما تجيبيش الخضرة العفايس هكا بزيادة ومن بعد تلقاي روحك فايد في الشهر اللي من هيك. لا لا، جيبي غير قيسك، فهمتي وشنو؟ غير قيسك، ارفدي بالحبات. L'essentiel طيبي لولادك ويفرحوا ويحمدوا ربي. عندك منهم الخبز، الحليب، وكاين ولادهم يقراو في ال lycée ولا في عندهم transport، ديري لهم منه transport. ومن بعد عندنا تاني l'électricité، bien sûr لازم نخصو لها. شوفوا دوكا الشتا، صح في الصيف درت لكم في الصيف الشهرية 3 ملايين، درت لكم 200 الف تاع l'électricité، 200 200 200 تولي لكم 100. دوكا الشتا ما تجيش l'électricité غاليه، درت لها 100 الف فقط. شوفوا، 100 100 100 3 شهور اي جات déjà l'électricité تما 100 100 100 3 شهور راحت تولي 300 الف. ها انا شوفوا تجيني في الشتاء 200، تجيني des fois 150، des fois حتى 100. ما كاش واش نستعمل في الشتاء ب l'électricité. عندنا تاني القضيان الشهري. هذا القضيان الشهري لازم هو اللي يدير لك la base تاع دارك، تاع النظام تاع دارك. الا ما جبتيش قضيان شهري، صدقيني يا حبيبتي ما راحش تلقاي ساسك من راسك. القضيان الشهري مهم، بصح القضيان الشهري خليو اخر فيديو راح نوسيلكم، في اخر الفيديو راح نشرح لكم اكثر على القضيان الشهري. شوفي، l'essentiel نتيا القضيان الشهري تشري منه العدس، تشري منه اللوبيا، تشري منه الحميصه، تشري منه هذا العفايس كاع، مقارون، سباكيتي. شوفي بلاصة رخيصه، ما تشريش من الحانوت اللي قدامك. شوفي les supérettes، شوفي ما تشوفيش الحانوت هذاك تاع حومتك تشري منه. Supérette جيبي كابا ورفديها. لا بغات تقسمي قضيانك على زوج مرات، اكتبي la liste تاعك في الدار قبل ما تروحي. عندنا الدجاج واللحم. اللحم دوكا ماشي كاع الغاشي يشروه على بالنا، mais نفضل لك، شوفي، اشري عندها 200 الف تاع اللحم والدجاج. فضل لك يا حبيبتي تروحي تشري ال dinde، يطيح لك زعما 100 الف تاع dinde، وشري دجاجه، parce que ال dinde يجي الله يبارك. حتى كنت تقدري زعما شهر بشهر، زعما تجيبي 200 الف dinde مع الاول، تقطعيهم كامل وتخبيهم وتجبدي منهم، راح تساعدك هذه الحاجة بزاف بزاف. كما قلت لكم. ال dinde. ومن بعد عندنا مصروف الزوج. مصروف الزوج، ما كاش راجل ما عندوش مصروفه في جيبه. مصروف الزوج ديرتو 200 الف، هكا كش ما يشري، كش ما يخرج في جيبه، لازم الراجل يكون عنده دراهم في جيبه. تما 200 الف يمشي بها حاله في جيبه. وعندنا ثاني الطوارئ، هذه 100 الف تاع الطوارئ. شوفوا، حجه وفرجه، انا à chaque fois ندير فيها حاجة في داري، ما يجونيش هكا طوارئ، parce que طوارئ يكون عندك مرض، يجيك عندك ضيف على غيله. المهم مده عام ونحشي بها حاجة لداري، ولا كسور ولادي في العيد، ولا كيما تلفزيون شريتهم 100 الف هذه اللي نلمها. وكنكمل نشرح لكم كامل كيفاش نسير هذا الشهرية كما راكم تشوفوها. قسمتها معاكم بكل مصداقية وبكل حب، وكيما مالفه انا نقسمها لعمري قسمتها لكم. حتى هذو البراوات انا اللي نستعملهم، خدمتهم، نستعملهم تما في العادات اليوميه، تما في الشهر تاعي، ماشي زعما قسمتهم على جالكم ولا باش ندير la vidéo. هادو انا مدايرتهم وعندي شحال مدايرتهم، حافظ عليهم هكا في القجر ونجبد منهم كما راكم تشوفون. نعاود نشرح لكم هنايا 500 الف، واش تكفينا 500 الف يا نعيمه؟ دوك نقول لك، يا تقول لك نعيمه واش تكفيك. شوفي، عندك 100 الف ديريها للسقايط. سقايط وشنو؟ شتي كي تروحي هكا تلقاي حاجة في les supérettes تشهيها، تحبي تجيبي حاجة ماشي ما تجيبيها، هذا فايس سقايط، زعما الفرامج هادوك ولا حاجه، هادو تجيبيهم. ولا 400 الف راح تكفي وتكفي المصروف، هذو العدس، اللوبيا، تسمى الاساسيات تكفيهم وتكفيهم، صدقيني. يعني درت لكم déjà vidéo، وان شاء الله راح نزيد ندير لكم فيديو، ندي هاد 500 الف ونشري بها معاكم بلا ما نزيد ولا نقص عليكم حتى دورو. كيما راكم تشوفوا هنايا، قلت لكم 500 الف، 100 الف معليش ديريها للكماليات، و 400 الف اشريها كاع اساسيات. والله يا حبيبتي غير راح تكفيك، صدقيني. وراح ان شاء الله ندير لكم فيديو معاكم، وراح نصور لكم كاع واش نشري. ودرت لكم déjà vidéo تاع الكماليات، ودرت لكم فيديو تاع الكماليات والاساسيات، وزدت درت لكم فيديو تاع قضيان غير ب 200 الف قضيت بها كاع قضياني، سول غير الاساسيات. عندنا ثاني الاسابيع، كما قلت لكم تشرو منهم الحليب، الخبز، الخضرات تاعك، تعرفي كيفاش تشريها، تشري غير بالحبيبات، تسمى تعرفي كيفاش تنظمي روحك مليح مليح في كل اسبوع. واللي تشري هذا الاسبوع شوية تاع الفاكهة مع الخضرة هذيك اللي تشريه مع هذا الاسبوع، ما تشريش الاسبوع الجاي، هكا باش تنوعي ولادك وياكلوا bien. تخلطي لهم مع ravitaillement والخضره، راح ياكلوا ماكله صحية وتكوني منظمة روحك. انا تحسي بواحد القوة كي تنظمي روحك، صدقيني يا حبيبتي، غير تحسي بواحد القوه، تحسي روحك واقفة على الدار، ماشي كيما ما عباكش حيره، تحطي دراهم هذوك paquet فوق paquet، ومن بعد تحطي دراهم فوق paquet paquet، ومن بعد اجبد اجبد اجبد، راح تلقايهم تم تم خلاص. بصح كي تكوني مقيده بهم، حتى كنت خلاص لك في هذاك الاسبوع، ما تروحيش البرية واحدة اخرى وتتجبدي. عندنا الانترنت، بينا الانترنت، كاع نستحقوها وكاع نحبوها. 100,000 صح شويه، كاين des puces ما تكفيش فيهم 100,000، mais شوفي la puce اللي تكفي فيها. مصروف الزوج، bien sûr كل راجل عنده جيبو في دراهمو في جيبو. وعندنا اللحم، كما قلت لكم شري ال dinde، نفضل انك ال dinde ومرة الدجاج، مرة زوج دجاجات، مرة ال dinde. ونهار تقدري تجيبي شي viande hachée هكا 50,000، نهار واش تحبي، بصح ال dinde راح يوفي لك. ونلحقنا لنهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، الى اللقاء.